هاد 100 درهم ولات بحال هاد 5 دراهم، مده الصلاحية ديالها ساعة فقط، ما تشري لك والو حتى كيلو ديال اللحم. ماطيشه هي ب 12 درهم، 10 درهم زرقاء. ها الماطيشه ديال 12 درهم، واش هذه ياكلها 12؟ هذه راه تلاحد اللي تاكل فيها الشعب ب 12 درهم. اللي كان تيدي 2 كيلو ماطيشه ولا يدي نص كيلو، اللي كان تيدي 3 بصله ولا يدي كيلو. مناش ما عندوش الجهد اليوم. انا من استطاعتي انا ما تنديش، انا بنفسي انا مخضر ما نديش. ملي تنجي ندي الخضرة تنصيب راسي غادي نديها 2000 ريال، هي اللي غنصور 70 درهم ولا 80 درهم ولا 60 درهم غنصورها تنديها خضره. ما عندي والو، اللهم ما نديش كاع، خلينا ناكل على الخبز واتاي. كل شيء غالي، اللحم غالي، الدجاج هو 20 درهم، bébé ها هو bébé اللي ما كانش تاكلو بنادم 35 درهم، والهبره 60 درهم. بغية باش ما يعيش الدرويش. ما كاين شي حاجة اللي رخيصة ابدا، اللي يقول لك شي حاجة رخيصة ها هو يدور ويشوف. بقاو علينا دير النيه، دير النيه، وفاش درنا النية لقينا مطيشه وصلت ل 10 دراهم واللي قستيها كتحرقك. درنا النية في الرياضة وهما يزيدوا علينا قلال النية في المواد الغذائيه. انا بغيت نفهم حاجة واحده، هادو اللي كينعسوا ويصبحوا زايدين في الاسعار شمن عذر عندهم؟ في الاول قالوا المازوت، قلنا عندهم الصح، خاص لوبي المحروقات اللي دار لاباس عليه على ظهر المواطنين ينقص في الثمن. جلسوا شوية زادوا في الاثمنه مرة اخرى، قلنا لهم علاش؟ قالوا الازمة الروسية الاوكرانيه، قلنا ما فيها باس. ودابا هاد الزيادة اللي زادوا هاد الايام على من غادي نحسبوها؟ واش على البرد ولا على شهر يناير اللي كان طويل؟